تقاربت بيننا السنون كما الليالي، وشرعت رحلتي إلى حيث ديرتي، أرسلت شوقي على جناحي طير لساكنة ما بين فؤادي وسماء أوطاني. فيا زاجل عجل بلقائها، وبلغ إليها رسالة وجدي، فما أنا إلا في هوى عجلون شاعر. أنظم القصيدة في روائها قطع جمال، وأحاكي أنيس الديار ومن مر. زاجل يا بريد الأصقاع والأسفار، إليك واسمها فلا تسهو عن طلتها، وكن كهدهد سليمان ما ضل طريقه. خضر عيونها إن نظرت إليك حانية، وبيضاء ثغرها إن تبسمت لك حبورا. عيون الماء من ريقها أنهارا، تسقي الخمائل والرياضة، يغرد الطير في سحرها ليلا ونهار. قطوف جمالها عنب وتين وجنان، هامتها جبال شماء، تحلقت حولها أسد وعرب، فارسها همام، صلاح الدين رحماه. صلاح الدين رحماه شيد لعزها قلعة مجد، فما هانت ولا استكانت لزماني، فتلك فلول فرنجة ومغول شاهدة، وهذا صهيل خيلها مجلجل، تراه ملء العين حاضرا ما بين أبراجها الرابضات ومآذن بيت المقدس العامرات. يا حمام الزاجل كل الزمان كرة، يعيد مجدها الزاهي ألقا، ولقاء بالأحبة والفرسان. فصلاح الدين وعز الدين وركن الدين ما غابت شمسهم، ولكن إلى السماء ارتقوا، فمن يعانق علياءها لا يسقط. لله درها عجلون ما أطيبها، درة للزمان والمكان. يا حمام الزاجل أسمع هديلك لعجلون، يا حمام الزاجل أسمع هديلك لعجلون، وانثر في دروبك من لؤلؤها المكنون، من سيدة الجبال عنجرة إلى وادي كفرنجة حيث القمح والطاحون، ومن عرجان جميلة الينابيع والبساتين إلى فوح الزهر باعون، ورفرف بجناحيك في سمائها من ربا مار الياس خلوة العابدين إلى عين جنة وغابات راسون، وتنسم بأعماق روحك عليلها من راجب إلى عبين وعبلين، واغرف من عين التيس ووادي الجود شربة، وقف برأس منيف شيخ الجبال، واكتب على بياض ثلجه إنا في رحلتنا ماضون. فرحلتي وإياك لا تنتهي، أشرع إليها القوافل مع كل سفر، وأذكرها كلما ذكر المجد، أو رتل مرتل في حب الإله الواحد. عجلون بيت القصيد ما غاب عهدك التليد.